إذا حصلت أي حرب على بلد من البلاد، متى نقول إنه البلد هزمت ومتى نقول لم تهزم بعد؟ نقول هزمت متى؟ حين يسيطر العدو على العاصمة. سقطت العاصمة، دي لحظة سقوط البلد. لو حصلت ثورة مثلا في بلد، متى نقول الثورة نجحت؟ حين تسيطر على العاصمة. طيب ما سيطرتش على العاصمة وسيطرت على كل الأرض، لم تنجح بعد. المشهد السوري مشهد يعني ايه واضح في هذا الموضوع. 90% تقريبا من البلد كان خرج من تحت سيطرات النظام، لكن هذه 10% التي تمثلها العاصمة استطاعت أن تستعيد مرة أخرى، وهذا أمر مضطرد في تاريخنا حتى تاريخنا الإسلامي. فمنطق العاصمة هذا منطق جوهري جدا في فهم كل شيء.